ناخذوا هاد المعطى دونك اللي هو اش اكسبليكي هذيك لا بارتي اللي هي سولينيي دونك لا libéralisation du dirham une opportunité pour les exportations marocaines. اذا اش قلنا ملي تيوقع هاد المشكل ديال ديبريسياسيون ديال الدرهم اش تيوقع هنايا في هذه الحاله مقابل اون اوتر دوفيز سيرتو الا كان شي دوفيز اللي معروفه كنستعملوها بواحد النسبه كبيره. الوغ نورمالمون في هذا لو كا تنحطوا في هاد لا سيتوياسيون ديالاش يعني انا ملي تطيح ديك القيمه ديال هذاك الدرهم. هو نرجعوا للمثال اللي كنت قبيله بديت في الشرح ديالو. الوغ ملي غتكون واحد السلعه مثلا دونك هو مثلا واحد الدولار. واش فهمتوا قبيله هذه المساله مزيان ولا نعاودوا نرجعوا لها بشويه؟ شباب مفهومه هاد لابارتي؟ مفهومة. سي بيان. دونك كي قلنا واحد الدولار يعني ملي تينقص داك دونك قلنا واحد الدولار تيكون تيساوي 10 دراهم. فاش طيح لقيمه الدرهم يعني الدولار شحال تيولي تيساوي من درهم 11 حيت ملي طاحت لقيمه الدرهم يعني الدولار راه تيولي خصوني بزاف الدراهم باش يلاه نوصل ل 1 دولار. اذا هذا الشيء يعني بانه الا كانت واحد الحاجه تدير مثلا هي بالدرهم تدير 100 درهم ولكن منين فاش كانت القيمه الدرهم طالعه راه كانت 10 دولار ولكن فاش هبطت القيمه الدرهم دونك راه ولا كتسوى غير اش 9 ديال الدولار. اذا اش يوقع هذا واحد المشتري من على برا دونك هذا تيخلي بان دوك الناس اللي تيبغيو يتقداو على برا تتولي القيمه ديال هاد السلعه اش هابطه. تتولي القيمه ديال هاد السلعه اش هابطه. هذا تيشجعهم باش انهم اش يشريو اكثر من السلعه المغربيه. اذا اش يوقع هنايا في هذا لو كا تتكون تيوليو لي زيكسبورطاسيون تيوليو بلو اش كومبيتيتيف. متفقين؟ يعني تيوليو عندهم قدره كبر على لا كونكورونس مع لي زوتر مارشي. يعني تتولي السلعه ديالنا مستعمله بواحد النسبه كبر بحال كيواقع مثلا علاش نشريو السلعه الصين. شنو هو السبب؟ حيت رخيصه في الثمن. الا تذكرتوا دونك السلعه ديال الصين تكون رخيصه دونك داكشي علاش نوليو تنشريوها بواحد الشكل كبير. اذا هنا اش غادي نقول لهم لا ديبريسياسيون دو كوا دو درهم اش تعني لينا دونك مباشره انت تصح القيمه ديال الدرهم دونك va augmenter اش la compétitivité يعني المنافسه. c'est bon la compétitivité دي كوا دي produits ou bien كاع نكونوا اوضح des exportations اش ماروكين. فوالا يعني دوك الصادرات المغربيه تيوليو حيت الثمن ديالهم اش تيولي رخص. سي بون كار leur prix c'est bon vont diminuer حيت الاثمنه ديالهم اش بيوقع لهم غادي يطيح. صافي دونك داكشي لا ديبريسياسيون ديال الدرهم فاس ا اون اوتر ان اوتر دوفيز دونك غادي يهبط هاد القيمه. صافي مزيان. دونك هذا كا اكزومبل. دونك هادشي اللي كان في هذا الوطني يعني اللي بديناه من الاول دونك حتى الثاني. دونك هذا هو الوطني 2018 اللي بغيتكم توصلوا دروك عليه. شفتوا شحال من حاجه تعاودت في 2019 وتدارت فاش في 2018. انا نعطيكم كاع واحد الخدمه غتبداو ديروها دونك اليوم باش ما يضيعش هادشي اللي خدمنا. غادي تشدوا مثلا المارشي وخدموه 2019 2018 اللي عندكم التصحيح ديالو راه موجود ديجا. عاودوا خدموا مثلا على البوليتيك مونيتير 2018 2019. بطبيعه الحال كل مره تتزاد حاجه واحده اخرى جديده. بالنسبه لا ريفيزيون دابا حيت خصك قال لك واحد 15 يوم قبل من الوطني وجيسبيغ يكون دابا كاين اللي وصل ديجا لهاد الدرجه قبل نكون عارف لي كور كاملين فاهمهم كاملين. يعني غتبقى لي ديك 15 يوم بحال تندير غير كيلكو غوتوش تنراجع شي تمرين صعيب شي بياج كان في شي امتحان شي حاجه بحال هكا ونبقى خدام على هاد ليك. اما 15 يوم قبل خصها تلقاني كما نقولوا ناضي في التمرين. الوغ انا بغيتكم تشدوا دابا بحال هكا نفس التمرين بنفس الطريقه. حاجه اخرى نعطيكم ميثود بسيطه قبل ما نمشي نراجع هاد المراجعه اللي قلت لكم. كاين شي واحد عنده مشكل في الصوت اسامه. انا فوالا جو ميكسيز سي بون. الوغ هنا بالنسبه للمعطى الثاني
سي بون. الوغ بالنسبه للمعطى الاول كيفاش غادي دير المراجعه؟ غادي تشد هذا الدوكيومون الصغيور هذا شتو ديال لا بوليتيك مونيتير، تقراه مزيان. حنا راه بشكل او باخر هضرنا عليه كامل، هي بالتمارين وبهذاك كل مره تنقراو فيه اون بارتي، وغادي تقراه كامل هذا ديال البوليتيك مونيتير. منين غتسالي كاين هذا اللي قلت لكم كاين في لو سيت ديال دونك غادي تدخل لو دوزيام اللي كاين في السيت ديال ecogestion.ma. هذا راه كي قلت هذا السيت دونك عنده ديكور زوينين، دونك ما فيها باس انكم تخدموا عليهم. سي تري تري اوتيل و سي تري امبورطون انكم تاخذوهم هذوك لي كورس. ما فيه الكونطا، فيه لوغا، فيه هذا. دونك سي تري تري امبورطون انكم تحاولوا انكم تعتمدوا عليهم. الوغ الا شفنا هاد لو كور دونك تيكون ان كور تري ديتايي. هاد لو كور اللي حاط هنايا راه فيه لانترفونسيون د ليطا من الاول كلها صافي، في لي انسترومون كلهم شنو هي لا بوليتيك ايكونوميك، وتيمشي معاك حتى لا بوليتيك مونيتير، وتيكمل بلا بوليتيك بيدجيتير. تقرا هذا اون ديتاي. هاد الخدمه كلها اللي قلت لكم سواء انك تقرا الاول ولا الثاني ما غتاخذش منك اكثر من 3 السوايع، ولكن غتنوض في هذا الصباح بتقول بيت انت هنا على لا بوليتيك مونيتير والبيدجيتير. غتاخذ منك هاد الخدمه شحال؟ 3 السوايع. غادي تهز دوك في الساعه اللي غتبقى لك دوك 3 السوايع قسم واحد 55 دقيقه، 5 دقائق استراح، 55 دقيقه، 5 دقائق استراح، وفي كل بارتي حدد ان اوبجيكتيف. ملي غتسالي هاد لي دوني، هز هذاك الامتحان 2018 و 2019 وشوف لا بارتي اللي تهضر فيها على البوليتيك مونيتير والبوليتيك بيدجيتير باغ اكزومبل، وخدمهم بجوج. فعندك واحد الساعه تقريبا خدم فيها هذوك لي زيكزيرسيس. ملي تساليهم عاد ترجع للتصحيح ديالهم. هكا غادي تكون تقول فوالا راه تهنيت على اون بارتي، عقلوا على هذه القضيه بشكل كبير. سي بون. هذا من جهه. دونك هادو كوم دي بروميير بارتي. انا نعطيكم واحد الورقه ديال واحد ليتيديون اللي جاب 19.75 في 2018. يقول بالكم ان شاء الله تنتم. سي بون. دونك هنا 19 فاصله شحال 5. تبارك الله. تري بيان. دونك ان شاء الله تنتم علاش لا راه ما صعيباش الا خدمنا عليها وشتي سوي سيغ سيغتان. شتي الا درتو هاد لا ميثود، شتي مثلا في الكونطابيليتي نوض واحد الصباح قول غادي نتهنى اليوم على الريغولاسيون ستوك مع كومون بو دير لامورتيسمون. تقدر تضربهم في صباح واحد ساعتين، خدم التمارين ديالهم، خدم التيغريسيف، خدم الكونستون. شكون اللي باقي عنده مشكل في داك الطابلو التيغريسيف ولا الكونستون؟ واضحين؟ لا دوك واضحين. فوالا الكونطابيليزاسيون ديالهم ما فيهاش مشكل. دونك خدم على هذوك راجعهم تهنى على اون بارتي. الوغ هكا غادي الامور. الوغ هنا الا مشيتو بهذه الطريقه كل صباح قول انا اليوم في الصباح نخدم. ما تابعكم والو دابا. شوف دروكا اي هضره تبرزتكم شي واحد يعاود لك شي حاجه يقول شوف ما تابعني والو، تابعني حاجه وحده هي الباك. انا ما كرهتش من هنا بريسك كاع او ماكسيموم لو 20 يعني لو 20 جوان دابا جوج السيمانات تكون طليتي على لي كور ديالك كاملين. واحد الصباح بتنوض عندي لي سويت. الحمد لله من الفوائد الكونفينمون اش ولا واقع؟ ولاو الاساتذه كلهم في المغرب ديالك اليوم اونلاين بطبيعه الحال. راح حطوا هذه الملاحظه ولا لا؟ هذا العام الحاجه الوحيده اللي ما عندش واحد الحق يقول هو راه كان عندي واحد المشكل الاستاذ ما كانش يشرح. ممنوع بعدا هذه الهضره هذا العام تقال. علاش؟ عندك اليوتيوب غتلقى الاساتذه تبارك كل ماده غتلقى شي ما لقيتي غتلقى شي 200 استاذ تشرح نفس الدرس. يعني ما يمكنش 200 واحد الا بغيتي تخدم راه غادي تتبع مع هذا، ماشي تبقى تتبع معاهم كاملين حتى بعد الوقيته تضرهم كلهم، ولكن غتخدم مع واحد لا جوج لا ثلاثه راه لا بد غادي تفهم هذيك لا نوسيون بواحد 3 طرق مختلفه. سي بون. وحاجه يمكن تفهمها مع واحد حيت ردوا البال. دابا الدراري شي بداو تيديروا دي كومباريزون ما بين لي بروف، ولكن او رياليتي ماشي الهدف ديالك شكون هو البروف اللي واعر، شكون هو البروف اللي تيشرح لك مزيان. راه ممكن استاذ يشرح لك مزيان واحد لا بارتي باغ اكزومبل، ممكن واحد الاستاذ يشرح لك مزيان المارش، راه كاع كلهم في ليكونومي، واحد يشرح لك احسن بوليتيك مونيتير. سي بون. دونك شوف انت ديك الساعه في كل ماشي بالضروره الاستاذ مع من فهمتي، ولكن لا بارتي اللي فهمتي مع الاستاذ هي اللي تعقل عليها. دونك شوفوا مثلا هذا الامتحان كيفاش هذه الورقه ديال هذه البنيه جاب 19.75. الخطا الوحيد اللي دارت اولا هذا الولد ما عرفتش علاش تنقول ليه البنت، ولكن ما عرفت بريسك واش حيت الورقه بيان ياك. اش بان لك اسامه هذه الورقه ديال الدري ولا بنت؟ ديال البنت حيت مقاد ياك فوالا هادشي اللي تيبان ليا انا. دونك لان الورقه ديالكم ما تيكونش معروف شكون اللي هذا ما شكون اللي كاتب. الخطا الوحيد اللي دارت هذه الورقه هو هذاك السؤال ديال اش
هذا هو الخطا الوحيد اللي طحت فيه. سي بون. هنا حيت تكون نقط على 6 هو التمرين ديالك. مثلا جويبه اللي حطات هما هادو. هنا راه النقطه كامله. الخطا الوحيد هو هذا، حيت هما شفتوا عطى النقطه على بي و سي، وهنا فين غلطات ودي او خدات النقط ديالهم كاملين، ولكن سي ما عطاهاش نقطه. يعني الاستاذ ميم جو بونس حشم انه يقول لها خطا. يعني خلاها ديك 0.25 اللي ضاعت خلاها هكا، يعني ما حطش عليها النقطه. الوغ هنا اش قال لي لا مونيفيديسي، دونك هضرات لهم على دونك باش نديروا مراجعه التمرين اللي يلاه بديناه. دونك لا مونيفيديسيير اي ديفيزيونير اي 2، دونك جاوبات بطريقه بسيطه. او ماروك اون 2016 حيت ما نسات والو. شفتوا خدمات بلا ميم فورمول باش خدمنا. سي بون. واخا هنا تغاضى الاستاذ، نتوما ردوا البال هنا ولا بدات تزيد هذيك مليار دو درهم. علاش نبين لكم هذه النقطه؟ راه يمكن تحفوا استاذ تيميك ياك فهمتوا الموطو. سي بون. بحال هنا كان خصها تزيد، ولكن ما هي كتباتها ديجا في الاول، دونك الاستاذ ما غاديش ياخذ هنا مالوغوزمون فين غلطات. ولكن اشنو هو المشكل؟ هو كار لا كونتيتي دونك هنا قالت نو، ولكن هي اون برانسيب الي فيريفي. هذا هو الخطا الوحيد اللي دارت في الامتحان كامل. كار لا كونتيتي دو موين en circulation a augmenté de 4,7 soit كذا. دونك لو تو دانفلاسيون اي سولمون دو 1,6. اش وقع لها هنايا؟ بلاصه ما تقارن شنو هو الخطا اللي دار باش تستافدوا من هذا الخطا وتعقلوا عليه مزيان، حيت هذا هو تيتسمى التعليم بالنظر. تتعلم من الخطا ديال صاحبك غادي تكونوا عارفينها مزيان. فاش تكون خدمت صاحب بدات تفهم اكثر ما تفهم مع الاستاذ. هذا تعتبروا بحال هكا. فين كان عندها الخطا؟ يعني هذه راه بنيه بحالكم، حتى هي قرات بحالكم، حتى هي تدوز الباك بحالكم، اولا ولز ما عرفتش انا جو سي با بريسك. لان دابا الا كان سي بون. الوغ ما عرفناش هذا لو كا ديجا. دونك باش تجي 19 75 في المات ستادير بانك راك ضربتي ايكول مزيان اوتوماتيكمون جو بونس. سي بون. الوغ هنا اش يعني؟ دونك اش درت انا؟ شنو هو الخطا اللي درت انايا في هذا التمرين؟ داكشي انا بغيت نرجع معكم لهذه البلاصه. فين وقع لها خطا واحد صغير هو اللي تضيع على هذه النقطه كون جابت 20. وي شنو هو الخطا اللي درت؟ تيوري في لا تيوري بالضبط. شنو هو الخطا اللي درت في هذا الجواب؟ قالت لي با فيريفي. قالت ني با فيريفي. ولكن علاش قالت يعني با فيريفي؟ اش درت هي؟ قارنات لوغمون لا موني معاياش مع لو طو، انفلاسيون. ولكن اش خصها تقارن؟ لا لو طو ديال لوغمونطاسيون ديال لا موني معاياش، يلاه قلنا قبيله مع الطو دو كرواسونس. تري بيان. مع البي اي بي. يعني الا تشوف فوالا الا كانت لو طو باش طلعت لا موني اكثر من ديال البي اي بي وهذا خلى لانفلاسيون طلع، راه هذا تيعني بانه راه لا تيوري الي فيريفي. هذا هو الخطا الصغير اللي درت، هو اللي تضيع عليه 20. مي 19 من 70 مزيانه ياك؟ 19 مزيانه. فوالا قول لي 19 فوالا 19 75 ما فيها مشكل ياك؟ يا با سوسي. فوالا الوغ هذا اللي غنقولوا. الوغ هنا هذه هي لا بتيت ايرور. اذا هادشي اللي كنقول لكم يعني بعض المرات هادشي وقع في الكلام دو هادي بغيت نوصل اكسبري. رجعت لهاد القضيه وبغيت نناقش معكم بور فو موتيفي. تتكون انت خدام وتطيح في شي سؤال ما عرفتيش. فاش تطيح في داك السؤال ما عرفتيش اش تدير؟ علاش هاد السؤال؟ على عدد قليل من النقاط، وتتجلس انت تتقول هذاك السؤال اللي هو عليه واحد شويه النقاط، تتبدا تتفكر فاش بانه راه تبقى تفكر فيه بزاف وراه غلط وتتزيرونجا وتتجر مع واحد 3 ولا 4 النقاط اخرين. فهمتوني شنو نقصد؟ الوغ هنا لا صافي جاوبت على داك السؤال سي بون ما جاوبش. راه داكشي قلت لكم 19 75 راه مزيانه. ومنين نسالي يبقى لي شويه في الوقت نرجع نجاوب عليه. ياك متفقين؟ واخا نبدا انا خصك تاخذ هاد ليكا. دونك هنا مثلا شوفوا معايا السؤال الاخر كيجاوبات. دونك لامباكت نيفاست دو لا ديبريسياسيون دو ديرا سور لي ميناج. انا بالنسبه لي بحال هاد المصطلحات سميو تفاداوهم، واخا هو مصطلح تيبين بانك هضرتي بان تيرم اللي هو ايكونوميك بيور. دونك دو لا ديبريسياسيون دو ديرام سور لي ميناج اي دان ليو لا ديتيريوراسيون دو لور بوفوار داشا، اللي يمكن نقولوا لها بكل بساطه اش لا ديمينياسيون دو بوفوار داشا كيف كتبنا قبيله في الكوريكسيون. سي بون ديال لي ماروكان. وهذا الشيء اش بيأثر؟ وانا شوفوا كيفاش كملت الجواب. هنا هادو اضافات محمودين مشات اكثر بانه ملي غادي ياثر، ولانه هنا السؤال اش بغا يوقع لهم. اذا البوفوار داشا ملي كنقول راه ديمينياسيون تاع البوفوار داشا راه اوتوماتيكمون راه نقصات لا كونسوماسيون.
فوالا. والسؤال الاخير هو عطات مثلا قالت لهم فوالا لا ديبريسياسيون est une décision officielle donc qui vise à baisser donc le dirham. هنا presque ديال introduction طويله، ولكن شنو هو اللي بغينا؟ ها الجواب هو بيبدا من هنا. انا بالنسبه لي اللي بيتيهمني في الجواب هو اش؟ cela peut rendre les exportations plus voilà qui قلنا نيت compétitives car on va rendre un prix moins coûteux. صافي دونك هادو راه كاينين. هاد مره غنصيفط لكم هاد لي كوريجي، شوف كيفاش جاوبوا التلامذه، شنو هما الطرق باش حطوا الجواب ديالهم، النقط كيفاش خداوهم. دونك راه هذا كله واخد منا على التمرين. شفتوا بحال هنا مثلا، شفتوا كيفاش خدمات البي اي بي راه هو لا دوموند انتيريور. شفتوا كيفاش حطات لي فورمول بي اي بي راه لا دوموند انتيريور بلس لا دوموند اكستيريور نيت. شنو هي لا دوموند اكستيريور نيت؟ اون باساج دغيا بالزربه Moi, الشباب. l'importation. وي الصوت يتقطع، ما عرفت هي l'exportation moins l'importation. C'est bon. اذا انت تاخذ هنا دونك لا دوموند ديال لي زاجون سان دو ماروك، دونك تتقولها بالضبط شنو هي. دونك لو تو ديبار، دونك لاحظتوا تحط لا فورمول تطبق تعطي الجواب. دونك ما كاينيش دي تروك اللي هما كثار. سي بون. وراه منين تلقى راسك فتي هاد الكادر، عارف راسك راه زدتي شي حاجه ما فهمتوا العمل. تنشوفوا بحال هنا مثلا يعني اكسبليكي لو باساج، يعني انا الا لاحظنا بحال قبيله في الشرح هنايا ديال هذا السؤال، نرجعوا الى هذا السؤال اللي يلاه جاوبت عليه هنا بحال هنا. هذه الجمله اللي زاد هاد لا ديبريسياسيون est une décision officielle qui vise à baisser la valeur du dirham. alors هنا اش يعني؟ بان donc l'objectif de cette dépréciation est de rendre بكل بساطه les exportations plus compétitives. C'est bon? Car ils seront avec un prix moins coûteux. اذا هذا هو اللي بغيتكم تاخذوه من جهه، ومن جهه اخرى خصكم تكونوا على درايه باش بهذاك الكاد ريفيرونسي اللي تحط. شكون اللي قراه مزيان؟ شكون اللي قراه مزيان ولا ما طليتوش عليه؟ شفتوا العناوين تلي كور؟ شكون اللي قص اون ديتاي قراه؟ باش شفتوا العناوين تلي كور اللي بيكونوا في الامتحان. Monsieur Kou. صافي باش تفاداو انكم تقراو شي حاجه اللي ما محطوطاش. مثلا انا نعطيكم لي فونكسيون نتاع لا موني ولي فورم ديال لا موني وليستوريك ديال لا موني ولي فورم اكطويل، ما عندكم لاش تقراوهم. صافي متفقين؟ اش اللي غتمشيو ديريكت؟ غتبدا ديريكت وما غتمشي تعرف شنو هي ام 1 وشنو هي ام 2 وشنو هي ام 3. يعني مثلا الا رجعت معكم لهاد الدوكيمون اللي عندنا هنا وجينا هاد الدوكيمون اللي قلت لكم راه مزيان وهذا، دونك غنشوفوا لا بوليتيك مونيتير فين بدات. دونك فوالا لا بوليتيك مونيتير ها هو بحال هنا فاش غيهضر لك على لا ديفينيسيون بحال هاد البلاصه هادي تيهضر لي على لي فورم دو لا موني وهذا وكذا بلا ما متفقين، بلا ما نقراوهم ليستوريك تيهضر لينا على يعني مجموعه الطرق. لا هنا بلا ما نقراهم غندوز ديريكت لاش لا بارتي اللي غتهمني. شنو هي لا بارتي اللي غتهمني هنايا مباشره؟ لا بارتي اللي تتهمني هي لا ماس مونيتير، يعني يكون فاهم فقط شنو هي الام 1 والام 2 واش ولا ام 3. لو ريست مزيان. لو سيستيم فينونسي، شكون اللي سولني المره اللي فاتت على لو سيستيم فينونسي؟ سلمى كنتي سولتيني على لو سيستيم فينونسي لا؟ Oui, monsieur. فوالا لو سيستيم فينونسي بلاش، يعني غنهضروا ديريكت على اش؟ على لا فينونس ديريكت، يعني غنهضروا على المارشي دي كابيتو. صافي مارشي انتر بونكير، المارشي ديال لي تيتر دي كريونس نيغوسيابل. هذا اللي قريناه فاش في البارتي الاولى، يعني غنهضروا على لي مارشي دونك مارشي دي كابيتو سوا ا كور تيرم سوا ا لون تيرم. يعني هذوك خصني نكون عارفهم، نكون قاري دوك لي بورس وهذا، دونك نكون فاهمهم مزيان. عاد في نفس الوقت هذا الشيء الاخر اللي تيبقى دونك ما فيهش مشكل دونك كامل. عاوتاني بالنسبه l'instrument ديال لي زوبجيكتيف اكسترن، دونك بلا ما تقراو دوك لي نوسيون دو شونج ولا باريتي دو موني ولا المارشي دو شونج ولا لي ريجيم دو شونج، شوفوا هنا راه اش دايرين لهم.
محيدينهم. خصك تكون عارف غير اش شونج فيكس اشنا، دوك تكون عارف ديك تيفالياسيون ولا ريفالياسيون، وفي نفس الوقت تكون عارف في لو سيستيم في لو طون تكون عارف لا ديبريسياسيون واش و لا بريسياسيون. عاد عندنا من بعد في البيدجي حتى هو بلا ما تهضر على ليفوليسيون ديال ليفوليسيون دو لا كونسيبسيون دو بيدجي ولا على لا لوا اورغانيك ولا لا لوا انيسيال. جاي بعض المرات اللي تشمت لي واحد يلقى راسو تيراجع شي حاجه اللي هي ما غتحطش فاش هادشي اللي بالكري ما محطوطش فاش في الوطن صافي مفهوم. دونك هادشي اللي كاين اليوم. دونك جيسبر تكون الامور مفهومه. اسامه مفهوم سي بون؟ سلمى لي زوتر ساره باغي؟ سلمى سي بون سي كلير؟ اسامه وي واضح واضح. تري بيان. دونك فوالا سي سكيل فو روتونير. الوغ ان شاء الله غدا غادي تكون عندنا حصه ديال المات دونك في نفس الوقيته. دونك حصه مره مات مره ايكونومي. الوغ جو سويت بون شونس اي لا بروشين ان شاء الله. شحال هذاك استاذ وي اسامه. السد الامتحان الوطني ديال 2020 ممكن يكون بحال ديال 2019 و 18؟ هو الاكيد ما غيكونش بحالهم، غيكون مختلف. ولكن مختلف فاش؟ التمرين انا دوك الدروس اللي ما كاينينش متفقين. اما بالنسبه للاسئله القراءه الاولى اللي تتبان ليا كاينين شي اسئله ممكن يتحطوا والله اعلم، لانه داكشي اللي كنقولوا في علم الغيب يعني صعيب نناقشوا. ولكن انا هادشي بان ليا ملي مشاو دي بارتي دوك لي بارتي الاخرين يعني حاول ترجع لذاك البارتي ديال الكونكورونس بيغي بارفيت حتى هي عاود رجع قراها. اها قرا داك الطابلو اللي فيه لو كو مارجينال وهذا ما عرفت يمكن يتحط. رجع لهذوك لي زانديس ديال لاسبيرز وهذا لي زانديس اللي كاينين في الانفلاسيون. رجع خدم داك التمرين ديال كيفاش تحسبهم حتى هو سي تري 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 امبورطون. لانه منين غادي يمشيو هذوك لي بارتي وغادي يبقى عدد السوايع هو دونك هذا تيعني بانه راه غادي تعمقوا في بعض الاجزاء ماشي غيصعبوا، غادي تعمقوا بحال في الماط. انا جو بونس غادي تزادوا دونك بحال قلت لكم هنا رجعوا لهذاك ديال كونكورونس بيغي بارفيت وديال المونوبول. دونك حاولوا تشوفوهم. دونك حاولوا تاخذوا مجموعه لي دوني اللي هما يمكن يكونوا تري تري زوتيل. سي بون مي غروسو مودو صعيب انني نقول لك اش بيتحط مي بريسك يقدر يتزادوا بعض الفقرات اللي هما تحطوا في وطنيات قبل كانوا تحطوا بواحد النسبه اللي هي قليله. سي كلير؟ قليله. Voilà, donc وي c'est ce qu'il faut retenir. Voilà, donc je vous remercie et la prochaine ان شاء الله. دونك ونتمنى لكم التوفيق. دونك هنا شوفوا الاطار المرجعي راه كاع داكشي اللي مكتوب في الاطار المرجعي ها هو شي هذا الاطار هذا هو اللي داكشي اللي محتمل يتحط. هادشي اللي مكتوب داكشي اللي بالكري هو اللي محيد. شتي كاع داكشي اللي محطوط هنا راه هذه طريقه زوينه المراجعه. تهز الاطار المرجعي اذا بحال هنا اش بيقول لك خصني نعرف اشنا هو اش اللي خصني باش نمشي للوطني وهاني. غادي تمشي تقول فوالا في الاول خصني نكون عارف المارشي بلو سونس كونكري ولو سونس ابستري. راه هما لي بتيت فيديو اللي تنصيفط لكم مرات 5 دقائق ترجع لهنا وتنقرا منه. وهذا راه لاحظتوا راه كلهم هضرت لكم في هذيك لا فيديو ديال 5 دقائق هي ما كافياش ولكن تضطر لك تقول لك فوالا فين خصك انت تخدم. هنا الى رجعنا لهنايا عندنا لو سيركوي ايكونوميك. تكون عارف لو سيركوي ايكونوميك الفلو فيزيك والفلو مونيتير. هنا من بعد تكون عارف شنو هما لي زاغريغا مونيتير كلهم تكون حافظهم تكون عارف كيفاش تخدم بهم. دو ميم تكون عارف لي زاغريغا ديال الريفوني دونك لي 3 زوبتيك. دونك لي زاغريغا ما فيهم كلام ما فيهم نقاش سي بون. ولكن لا داعي باش تمشي تقرا لامبريسياسيون ديال لي كالكول ديال لي زاغريغا ديال ما محطوطاش. لي ليميت ديال لي زاغريغا كاينين. دونك المهم هنا غتمشي مع هاد لي دوني سوا لاسبير سوا باش هو خصك تكون عارفو شتي دونك محطوط ديجا تكون عارف. دونك تمشي مع هاد كل مره تقرا واحد لابارتي وسير معاه. راه شحال فيه هو كاع فيه 12 صفحه 12 صفحه فيهم دوك الصفحات قول 10 صفحات تقريبا 10 صفحات. الا كنت كل نهار تنقرا 2 صفحات وتراجع داكشي اللي فيهم راه في 5 ايام غنكمل ليكونومي. وكنت تيقن كل حاجه ما غتفوتلكش ساعتين في هاد البارتي. وانا نحاول نخدم معكم على هذا لوبجيكتيف سي بون. دونك فوالا مرحبا سي اسامه. دونك فوالا سي سكيل فو روتونير بالنسبه لهاد لا سيونس ديال اليوم ونتمنى لكم التوفيق جميعا ان شاء الله. شكرا استاذ. مرحبا.